حلوم مع صوص الطماطم والزعتر، 300 جرام جبنة حلوم مقطعة شرائح، 3 حبات طماطم مقشرة ومفرومة ناعم، ملعقة كبيرة زعتر، حبة بصل مبروشة، 3 معالق كبيرة خل بلسمي أبيض، 3 معالق كبيرة زيت زيتون، فص ثوم مهروس، ملعقة كبيرة عسل. في مقلاة يوضع زيت الزيتون، تضاف شرائح الحلوم وتقلى من الجهتين، ثم ترفع عن النار. في وعاء يوضع الطماطم، يضاف البصل والثوم، ثم الزعتر، زيت الزيتون والخل البلسمي الأبيض، يضاف العسل ويقلب. توضع الصوص على شرائح الحلوم وتقدم.